حد لسه عنده شك ان الصحفي السعودي جمال خاشقجي اتقتل في قنصليه بلاده في اسطنبول على ايد فريق الموت اللي بعته محمد بن سلمان يومها؟ ما اظنش ان حد لسه بيفكر، وما اظنش كمان ان حد مستني مني اخبار عن الموضوع في حلقه النهارده، لان العالم كله متابع اول باول. فخلونا استغل الفرصه وافضفض معاكم بكلمتين كده واقفين في زوري، ومش هطول عليكم. يلا بينا يلا بينا. انا عايز كل واحد بيتفرج على الفيديو ده يغمض عينيه كده ويرجع بالذاكره لورا، ويتخيل لما كان بيسمع اسم السعوديه من 5-6 سنين بس كان بيفتكر ايه. السعوديه كانت بالنسبه للغلابه باب رزق واتفتح، يعني عقد عمل، يعني تفريق كروبات المسلمين. السعوديه كانت بالنسبه للمسلمين حج وعمره وخطبه عرفه من مسجد نمر، يعني منى ومزدلفه وشعائر وروحانيات. السعوديه كانت فضائيات القران والاحاديث النبويه الصحيحه. السعوديه كانت العلم الشرعي والعلماء. السعوديه يعني مسابقات القران الكريم والفعاليات الدينيه الكبيره. السعوديه يعني المفتي وهو طالع يقول ان اليوم هو اليوم المتمم لشهر شعبان، وغدا اول ايام رمضان. وفجأة كده يا مؤمن وبدون سابق انذار نلاقي سعودية تانية خالص، وكأن الامر اشبه بالظبط ان الكورة لفت وجت مكانها بلد تانية. تقوم ثورة في تونس في 2010 تلاقي السعودية تاخد الطاغية بن علي وتحميه لغاية النهاردة على اراضيها. يحصل انقلاب في مصر في 2013 تلاقي السعودية مش بس بتدعمه بمليارات، لا دي تخلي وزير خارجيتها كمان يلف الكون عشان يقنع الناس ان دي ثورة مش انقلاب، وهوب بتروح متضيره على الشعب اليمني اللي يا دوب قايم من تحت طاغيه وبيشم نفسه، تروح دافعه للحوثيين وتديهم كمان سلاح عشان يقمعوا بيهم الناس، ولما يختلفوا معاهم يروحوا عاملين تحالف ويدخلوا معاهم يفرموا في اليمنيين على ارضهم. السعوديه المسلمه حصرت جيرانها في شهر رمضان، ورجعت القطريين من بيت الله الحرام، انت متخيل؟ ومن يومها ما شافوهوش تاني لحد النهارده. السعوديه اعتدت على سياده لبنان واحتجزت رئيس وزرائها واجبرته كمان على الاستقاله بكل بجاحه، لحد ما جه رئيس فرنسا واخدوا من عندهم غصب عنهم في مشهد يقرف. السعوديه دفعت مليارات المسلمين لترامب، وشعبها بيسأل الله على تويتر وبيتوسل لخادم الحرمين. بلد الحرمين قرصت الاردن من الودان وحجبوا الدعم عنهم عشان يضغطوا عليهم يقبلوا بصفقه القرن. السعوديه اللي خذلت المغرب وادت صوتها لامريكا في منافسه تنظيم كاس العالم عشان ما تزعلش ترامب. السعوديه ضيقت على الغلابه وقطعت عيشهم بالضرايب والرسوم وطفشتهم باحلى شياكه. السعوديه بقت MBC واكشن ومصارعه وحركات، بقت تمسك الريموت وتجيب قنوات سعوديه عشان تتفرج على تامر ونانسي وانغام. ايه اللي حصل؟ ايه اللي قلب الدفه وغير البوصله كده؟ اول تعليق بسمعه لما اقول السعوديه يقول لك خليك في بلدك. والله يا عم انا كنت مخليني في بلدي، وقال سعود هم اللي ما خلونيش افضل في بلدي. ما تسالهم يا عم هم اللي ما خلوهمش في بلدهم ليه؟ ما كفوش اذاهم عن ملايين المسلمين من جيرانهم ليه؟ صدروا شاب مراهق يسود وشهم ويعادي بيهم الدنيا بحالها ليه؟ ما تسالوش عن حجم التشفي من اسر شهداء الثورات اللي ذبحتوها، ولا تسالوا عن المعتقلين وبيوتهم اللي خربت بسبب الفلوس اللي دفعتوها، ولا تسالوا عن المطاردين والمهجرين بسبب السياسه الغم اللي بدعتوها. مش احنا اللي قتلنا الصحفي بتاعكم في قنصليه بلاده، ولا احنا اللي بعتنا جزارين ينهوا حياته ويحرموه من ولاده، ولا احنا اللي فضحناكم عند الواشنطن بوست والجارديان ونيويورك تايمز ورويترز واسوشيتد بريس. احنا لا حول لنا ولا قوه ولا حد بيسمعنا غير رب العالمين. ليه ما تكونش دي دعوه من الشيخ صفر الحوالي اللي اخدتوه من بيته الفجر وانابيب الاكسجين والدم متعلقه في كل حته في جسمه ومحدش يعرف مصيره لحد النهارده؟ ليه ما يكونش الشيخ سلمان العودة قال اللهم انتقم من جوه زنزانته الانفراديه وربنا استجاب؟ مش يمكن تكون ام مقهوره على عيالها وقالت روحوا ربنا يفضحكم وربنا ما ردش دعوتها؟ انا مستغرب ان انتوا مستغربين من حجم الكره ده. انتوا متخيلين كم مليون عربي ومسلم مستني اليوم اللي يقفل فيه الصفحه الغبيه دي من تاريخ البشريه؟ زرعتكم وزرعه عيال زايد هي اسوأ زرعه حصلت في تاريخ العرب من بعد ابو جهل واميه بن خلف، وادي ربنا سلط عليكم انفسكم بسلطانكم وسلاحكم ورجالتكم، رسمتوا انتوا فضحتكم، والعالم كله النهارده بيحاسبكم على كل جرايمكم متلخصه في قضيه جمال عليه رحمه الله. احنا برغم المعتقلين ومن نحسبهم عند الله شهداء والمطاردين الا انك تلاقي العزه في نفوسنا، محدش كسر عينينا وبنحط صباعنا في عين التخين، مش مخزيين في قصورنا ومكسور عينينا ومش عارفين نرد بكلمه، والعالم كله بيشاور علينا وبيقول لنا يا مجرمين. فسبحان الذي اذل من بعد عز، وسبحان الذي قهر من بعد طغيان، وسبحان الذي نصر المظلوم رغم ضعفه وهزم الظالم بين جبروته وسطوته، والحمد لله الذي شفى صدور قوم مؤمنين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
عسكرونا وعسكروا له، نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكنوا له، عسكرونا وعسكروا له، نيمونا اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكر التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.